ترك البنون وماله ويمم إلى بلد الرسول وآله. حرك ابن نحو وصيده وبصر سنام الفاق البذور جماله. مرق محياه بترب ضريحه ونشغ عبير من الجنان ماله. قال السلام عليك يا خير الورى يا من هداهم رحمة وصالح. دمث النحوم والكمالات حرزت في صورتك يا إنسان عين جماله. فاغ النجوم علاك عنه تغاصرت همم الميمم جزء سبع كماله. لست طامعا في رويك مطمعا هيهات ما بين الثرى ورماله. يا مهبط الانوار يا شمس الهدى يا معدن الخيرات طيب نساله. ما تركت للاستنامة رفعة يكفيك فخرا لعرش جلاله. رأيت ربك بالعين في الدنا لسواك ما كانت لمثاله. قال ابن يا أحمد فأنت صفوتي من خيرتي. سل قعط سر مقالته. الكوثر الفياض واللواء يعغد على راسه والرسل تحت ظلاله. ماذا يقول ابن المكاشف في غد وغد غدا في ثياب وزار خطى أرفاله. لكنه يا ملاذي ياه كوارف حاشاه يقنط من ذكرت بماله. ماذا يقول ابن المكاشف في غد وغد غدا في ثياب زار خطى أرفاله. لكنه يا ملاذي جاه كوارف حاشاه يغنط من ذكرت بباله. صلى عليك اللهم برق المحول والرعد سبح للإله بجلاله.